مرحبا بكم، أهلا وسهلا في الفيديو هذا خصصته باش نخدم اكزرسيس ديكزامان في المات اناليز اللي يخص جينيرالمون لا فونكسيون دو فاريابل اللي فيه نجمو نلقاو كومون ديتيرميني لي بوين كريتيك دون فونكسيون ا دو فاريابل، la nature du point critique, comment on trouver et déterminer la nature des extrémas d'une fonction à deux variables avec sous contrainte par la méthode de Lagrange. Je vais vous aider comment montrer qu'une fonction est homogène et on détermine son degré d'homogénéité. Je vais vous aider comment calculer la dérivée et باش نشوفوا كيف comment vérifier la relation d'Euler. Donc l'exercice هذا normalement باش تشوف فيه اللي قلت لكم عليهم هذوما الكل. C'est un exercice type ولا standard. Le plus important انك تتبع الميثود comment résoudre كل question. شنو هو الطريقة اللي باش تتبعها كيفاش تخدم باش اي فونكسيون اخرى كي تجيك في اكزامان دونك ما تحلش لي كيستيون باش بريسك هما بيدهم ديما déterminer les points critiques, déduire la nature, chercher les extrêmement sous contrainte avec la méthode de Lagrange ou la substitution. En parallèle زاد انا عامل دي فيديو اخرين فيهم d'autres fonctions, comment chercher les points critiques, ainsi de suite, avec la méthode de substitution, avec d'autres ou la méthode de Lagrange, ainsi de suite, ainsi de suite. B. يلا بينا نشوفوا l'exercice. قال لي أول حاجة soit f c'est une fonction à deux variables f de x, y qui est égale à x au carré moins x fois y plus y au carré. لهنا باش نعطي ملاحظة على الفورم تاع الفونكسيون. شوف لو كان جاتك فونكسيون ما فيها حتى بارونتيز دونك اختم على روحك وعمل الديريفي على روحك ويعني وما تخافش من حتى مشكل. جيست كونسونتري شويه بركه في لي سيني، فيت اتونسيون او نيفو دو سين. باهي الرومارك وين؟ الرومارك وقت اللي تجيك فونكسيون كيف هكا وفيها بارونتيز، سيتادير يا فما ديفلوبمون باش تعملو يا فما برودوي روماركابل لازمك ديفلوبيه ومن بعد باش تخرج الفونكسيون بلا شي بارونتيز. دونك من الاخر كي تبدا فونكسيون ا دو فاريابل وفيها بارونتيز فات اتونسيون يلزمك تنحي البارونتيز قبل ما تبدا الديريفي نتاعك سينو راك باش تغلط. والحاجه الثانيه كيما قلت لكم فات اتونسيون او نيفو دو سيني، خاطر 70% 80% من لي ستوديون اللي يغلطوا في الديريفي وسيرتو تيب دي زيكزارسيس هذوما تغلط في حاجه كل شيء يمشي غلط. قلت لكم 70% 80% من لي زيتيديون يغلطوا او نيفو، خاصة او نيفو دو سيني، والا كي تبدا فونكسيون فيها ديفلوبمون يسهى هو والا ما يمشيش البالو انه يلزمو يعملوا ينحي لي بارونتيز باش من بعد الديريفي تبدا سهله وليزيبل. دونك كما قلت لكم يلا نبداو. قال لي اف دو اكس ايغال اكس او كاري موان اكس y بلس y كاري، هذه فونكسيون ا دو فاريابل دونك ما عندي حتى parenthèse ما عنديش حتى produit remarquable ainsi de suite. donc automatiquement باش نبدا. باهي واش قال لي on se pose ولا on se propose de chercher l'existence et la nature des extrémas de cette fonction avec et sans contrainte. باهي اول حاجه قال لي petit a déterminer les points critiques de f de x باش نشوفوا في الكوريكسيون شنو يلزمني نعمل وكيفاش نطلعهم لي بوين كريتيك. وراهو toujours faites attention تنجم تكون fonction à deux variables elle admet une seule point critique فما تنجم تكون 2 3 4 ainsi de suite. باهي تو نعطيك من بعد استيس كيفاش تعرف قداش عندها من بوين كريتيك قبل حتى لا تطلعها. باهي دوزيام كاستيون قال لي بريسيزي لا ناتور دو بوين كريتيك، نشوفوا كيفاش الميثود اللي نعملها باش تطلع انت الناتور نتاع لي بوين كريتيك. زاد كيف عامل ايبيزود اللي يحب يعرف شنو لي تيب ولا شنو الناتور جينيرالمون تاع اي لي بوين كريتيك. زاد ان شاء الله باش يلقى لهنا وين الاي توا تلقى فيديو يفسر شنو ما لي ناتور اللي نجم يكون. سينو تبعني للاخر باش نحلوا الاكزرسيس هذا. دوزيام كيستيون قال لي trouver et déterminer la nature des extrémas de f de xy sous la contrainte. توا زادني contrainte قال لي x sur 2 moins y égale à 0.
وطلب عليه ولا شرط عليه لهنا قال لي بار لا ميثود دو لاغرانج. باهي خاطر فما اوتر ميثود اللي هي ميثود دو سبستيتيون زاد كيف خادمين فيديو فيه لا ميثود دو سبستيتيون زاد تنجموا تشوفوه. دونك من بعد troisième question قال لي soit la fonction g de x y à quoi égale à f de x y c'est-à-dire هذه مربوط ببعضه c'est-à-dire l'exercice sur x plus y. شحب في لي كاستيون شحب يقول قال لي montrer que f de f plutôt هنا de g سامحوني هنا c'est g ماهوش f g est homogène et déterminer son degré d'homogénéité. هاتو نشوفو كيفاش نحلوه l'exercice هذا. واخر حاجه قال لي calculer les dérivés partiels c'est-à-dire les dérivés primaires puis vérifier la relation d'Euler. تو نحط relation d'Euler كيفاه ونطبقوها ونشوفو اسكو relation d'Euler اسكو vérifier والا ماهيش vérifier في l'exercice هذا. Alors appuyez sur pause, cherchez bien cet exercice. Après avoir bien cherché, regardez la correction. انا باش نحط لي ريبونس اون بلوك مي هات نتبعوا بالضبط بشويه من الاول للاخر شنو عملت بالضبط. اول حاجه عندي انا الفونكسيون اف دي اكس واي قلنا اكس او كاري موان اكس فوا واي بلس واي او كاري. قال لي اول حاجه ديتيرميني لي بوين كريتيك دو اف دو اكس. بور ديتيرميني لي بوين كريتيك دو اف دي اكس اول حاجه تبدا بها انك تعمل الديريفي بارابور اكس ديريفي بريمير بارابور اكس et le dérivé primaire par rapport à y. باهي لهنا بالنسبة لمازال ما يعرفش كيفاش يعمل dérivé de fonction à deux variables كيف باش تلقاو هنا ليان فيه فيديو يعلمك كيفاش تعمل dérivé d'une fonction à deux variables. باهي مي جينيرالمون حتى اللي ما يعرفش يتبعني لهنا اش باش تعمل بالضبط. ديما انا نعاود نقولها ديما البرانسيب هذاك كي تبدا باش ديريفي بارابور اكس تشوف وين موجود الاكس موجود لهنا وموجود لهنا. دونك نحط صبي عليه كان لاصق فيه عدد نكتبو وكان فيه بويسونس نهبطها اللوطه ونقص منها واحد. دونك لهنا لاصق فيه حتى شيء دونك نهبط البويسونس اللوطه تولي لي 2 اكس 2 موان 1 تولي لي 2 اكس. فوالا هذه 2 اكس ولهنا كيف عندي هذا الاكس نحط صبي عليه شنو لاصق فيه موان إيكغيك. Faites attention au niveau du signe كي تعملوا الديريفي faites attention au niveau du signe donc موان إيكغيك. هنا ما عنديش الإكس دونك زيرو دونك الديريفي دو إف بارابور à إكس هي 2 إكس موان إيكغيك. نمشي توا باش نديريفي على الإيكغيك دونك كيف نمشي نحط صبعي على الإيكغيك لهنا موجود لهنا دونك لهنا ما عنديش إيكغيك نمشي البارتي هذه فيها إيكغيك دونك نحط صبعي على الإيكغيك شنو لاصق فيه موان إكس ولهنا غريغ فيه بويسونس نهبطها اللوطه ونقص منها واحد دونك تجيني موان اكس بلس 2 غريغ. فوالا موان اكس بلس 2 غريغ. طلعت الديريفي الاولى بارابور لو دو فاريابل اكس و غريغ صحيحه. من بعد تمشي تردهم في سيستيم نيل لو دو ديريفي هذوما هذه وهذه تمشي تحطهم في سيستيم نيل. اش معناه يعني باش نردهم انا في سيستيم ا دو فاريابل ا دو ايكواسيون ونيل قلنا يعني سيتادير ايكال زيرو. لوبجيكتيف نتاعي شنو هو؟ الفو فير يعني يلزمك تعرف لوبجيكتيف لهنا شنو تعمل انت بالضبط بور شيرشي لي بوين كريتيك. يلزمك تطلع وقتاش تطلع اكس اكواتيغال وغريغ اكواتيغال وقت اللي تعوضهم في وسط الفونكسيون تولي لي الفونكسيون كلها نيل سيتادير ايكال زيرو. باهي البرانسيب نتاع ريزولوسيون دان سيستيم دو دوز ايكواسيون ا دو فاريابل ساهل على الاخر. يا تطرح لينيا من لينيا تعاود تعمل سبستيتيون. مثلا انا لهنا خذيت اسهل ميثود انه مشيت لللينيا الاول وعملت الميثود دو سبستيتيون. اش معناتها ميثود سبستيتيون؟ يعني باش نعوض اكس بغريك دونك هذه 2 اكس موان اغريك ايكال زيرو. اش معناها؟ يعني راهو 2 اكس كي نجيب الموان اغريك من هنا على اليمين تولي لي 2 اكس ايكال اغريك. دونك لهنا ايكغيك اكواتيغال ايكال 2 اكس. في اللينيا الثانيه نمشي نعوض الكريك هذه بالفالور اللي لقيته في اللينيا الاولى. دونك لهنا باش تقعد لي موان اكس بلس 2 غريك في الكريك هذه باش نعوضها ب 2 اكس. دونك شولي لي اللينيا الثانيه تولي موان اكس هذه الاولى بلس 2 الكريك قلنا باش نعوضوها ب 2 اكس. دونك ولات لي موان اكس بلس 2 فوا 2 اكس ايكال 0. ما تنساوش ايكال 0.
دونك موان اكس بلس 4 اكس دونك تعطيني 3 اكس. دونك اللين الاول قلت كيف ما هو 2 اكس ايكال غريك، اللين الثاني ولات لي 3 اكس ايكال 0. شنو هو العدد اللي باش نعوضه في الاكس ونضربه في 3 يعطيني 0؟ فورسيمون يلزم يكون كان 0. دونك لقيت انه الاكس ايكال 0، نجي لهنا ونعوض باش نطلع انا الجريك، نجي لهنا ونعوض الفالور اكس اللي لقيتو 0. دونك 2 فوا 0 اكوات ايكال 0 بيان سور. دونك راهي جريك زاده ايكال 0. باهي بكري قلت لكم عندي استيس تعرف بها قداش عندك من بوان كريتيك. احنا في الكا هذه لقينا ان سول بوان كريتيك اللي هي 0 0. تقول له اف ادمي ان سول بوان، تسميها انت اللي تحب ا بي سي. قلت انا مثلا ا ايكال 0 0. نرجع ونعاود نركز لكم على اللي كنت نقول فيه. قلت فما استيس اني تبين لي قداش باش تلقى من بوان كريتيك، اسكو 2 ولا 1 ولا 3 ولا 4 ولا انسي تسويت. باهي كيف هذه؟ وقت اللي نعمل انا الديريفي بريمير هذيا نشوف البويسونس نتاع لي فاريابل اللي عندي نتاع الاكس ونتاع الجريك. كيف نلقى لهنا البويسونس نتاعها تقولش عليها 1 وهذه 1 ولهنا حتى في ديريفي بارابور غريك الاكس نلقاها البويسونس نتاعها تقولش عليه 1 والغريك كيف 1. سيتادير بلغه اخرى راهو الاكس والغريك لهنا في الكا هذايا يحتمل باش ياخذ ان سول فالور، والغريك زاده يحتمل باش ياخذ ان سول فالور. سيتادير مثلا لو كان فرضنا لقينا مثلا 2 اكس موان غريك وكاري مثلا، دونك راك باش تلقى 2 بوان كريتيك فما فوق. يعني خاطر وقتها الجريك تحتمل 2 بوان كريتيك والاكس باش ياخو ان فالور اخرى. دونك لهنا باش تلقى اكثر من 2 بوان كريتيك، ينجم يكونوا 3 كيما ينجم يكونوا 2. علاش كيما ينجم يكونوا 2؟ خاطر تنجم تكون بوان متعاوده دونك وانت باش تاخوها مره واحده. باهي ما عليناش. دونك نرجعوا للاكزرسيس. قلنا اف ادمي ان سول بوان كريتيك اللي هو سميته انا ا 0 0. كملنا الكاستيون الاولى. تعداو الكاستيون الثاني قال لي بريسيزي لا ناتير دو بوان كريتيك. باهي بور بريسيزي لا ناتير دو بوان كريتيك وظهر لي حضرت خادم انا فيديو اخر باش تلقاو شنو تنجم تكون هي الناتير تاع بوان كريتيك. تنجم تكون ام ماكسيموم لوكال والا ام مينيموم لوكال، والا زاده تنجم تكون مثلا كي تبدا انت بار اكزومبل هكا فونكسيون هذايا الإيكغيك وهذايا الإكس مثلا. اش تنجم تكون البوان؟ يا تنجم تكون لهنا دونك سي ان ماكسيموم، تنجم تكون لهنا سي ان مينيموم. ولو فرضنا جات لهنا يعني في البلاصه هذه اش تنجم تكون؟ دونك لا هي ماكسيموم ولا هي مينيموم. تنجم تكون هنا نسميوها ان بوان كول والا ان بوان سيل. يقول لك لو سيل دو شوفال يعني ظهر الحصان، والا يقول لك لو كول دو لا مونتانيا الهضبه نتاع الجبل هذيك. دونك راهي لي بوان تنجم تكون ماكسيموم، تنجم تكون مينيموم، كيما تنجم تكون بوان سيل. ولو فرضنا جات كورب كيفنا هكا فوالا تنجم تكون لهنا ماكسيموم لهنا مينيموم لهنا بوان سيل. اما فيت اتونسيون مرات تجينا في الزيرو لهنا في الابسيس تاع اكس ايكال زيرو، دونك غادي ما عادش نجم نعرف الناتير نتاعها جمله واحده. دونك الناتير دو بوان كريتيك راهو ينجم يكون ان ماكسيموم، ينجم يكون ان مينيموم، كيما ينجم يكون في المنحنى هذا يتسمى ان بوان كول ولا سيل، كيما تنجم زاده ما نعرفوش الناتير نتاعو. وقت اطو نشوفوا بالضبط وقتاش كومون انتربريتي لا فالور ونعرف الناتير من خلال الفالور هذاك. نعرف الناتير اسكو سي ان ماكسيموم والا مينيموم والا ان بوان كول والا اون بو با انتربريتي يعني ما نجموش نعرفوا الناتير نتاعها. باهي مالا يا سيدي باش نطلعوا احنا الناتير شنو يلزمني شنو من المراحل باش نعملهم باش نطلع الناتير. اول حاجه يلزمك تعملها انك تحسب الديريفي سكوند بارابور اكس. ما هو المره الاولى حسبنا الديريفي بريمير، تو باش نتعداو نحسبوا الديريفي سكوند بارابور اكس، لا ديريفي سكوند بارابور غريك، وعندنا هذه لا ديريفي دو اكس بارابور غريك والديريفي دو غريك بارابور اكس تسمى زاده ديريفي ريسبروك لي دو فاريابل هذوما. باهي هات نطلعو الديريفي سكوند بارابور اكس، سيتادير راني باش نمشي للديريفي الاولى نتاع الاكس ونعاود نديريفيها مره اخرى. دونك نحط صبع على الاكس
شنو اللي لاصق فيه؟ لاصق فيه 2 فيش بويسونس ما فيش بويسونس، في بويسونس 1 تخش عليها دونك نحط صبعي على الاكس لاصق فيه 2 دونك نحط الديريفي سكوند دو اف بارابور ا اكس ايكال 2. كيف باش نديريفي توا الجريك ديريفي سكوند لهنا ما عنديش جريك دونك عندي لهنا جريك نحط صبعي على الجريك تقعد لي 2 نكتبها 2. توا هات نفهموا كيفاه باش نطلع ديريفي ريسبروك هذه اللي سميت هنا كيفاش نجم نقراها هذه جو ديريف اكس بارابور لا ديريفي دو ايكغيك يعني باش نمشي للديريفي نتاع غريك ونديريفي عليها الاكس موجود الاكس لهنا نحط صبع عليه قدامه سيني موان تقوش عليها موان زان دونك هيك حطيتها موان زان. والثاني جو ديريف غريك بارابور لا ديريفي دو اكس وين الديريفي دو اكس هاي فيها ايكغيك ولا دونك نمشي نحط صبعي على الغريك ونديريفي عليها قدامها زاده موان تقوش عليها موان زان فوا ايكغيك دونك الديريفي تاع ايكغيك لهنا هي كيف موان زان. جينيرالمون ديما لي دو ديريفي هذوما سون تيغو دونك اللي باش تلقاه لهنا كيف ديريكت غمض عينك وحطه لهنا ساهل برشا. باهي من بعد لا طلعنا الديريفي سكوند شنو لازمك تعمل؟ من بعد لا تطلع الريزلتا نتاع الديريفي سكوند تمشي تحطهم في ماتريس اسمها ماتريس هيسيان باش نسميوها اش دي اكس ايكغيك. في الاش دي اكس ايكغيك شنو نحطو بالضبط؟ احنا قداش لقينا من ريزلتا؟ لقينا 4 ريزلتا سيتي ماتريس كاري دوردر 2 فيها 2 ليني و 2 كولون دونك لو بوان الاولانيه هذه سي لا ديريفي سكوند هذه باش نجي نحطها لهنا و ديريفي سكوند بارابور غريك هاي باش نحطها لهنا هذه في الدياغونال. باهي هذه اكس بارابور ايكغيك باش نحطها لهنا وهذه ايكغيك بارابور اكس راني باش نحطها لهنا فوالا دونك تو سامبلومون لهنا لقيت 2 هذه موان 1 هذه موان 1 وهذه 2 هذه الماتريس هيسيان دو اكس اي ايكغيك. باهي من بعد لا طلعت انا الماتريس هذه شنو باش نعمل لها؟ باش نحسب لها الديترمينون. بالنسبه اللي مازال ما يعرفش كيفاش يحسب ديترمينون دين ماتريس راك باش تضرب هذا في هذا الا هذا في هذا دونك هذا في هذا قداش يجي 2 فوا 2 قداش هما 4 4 الا سامحني باش نعمل هكا 4 لهنا فات اتونسيون يلزمك تحط بارونتيز سينو راك باش تغلط الا موان 1 فوا موان 1 موان 1 فوا موان 1 بالنسبه للإتيديون مازال بشويه يدردش في الكالكيل ماتريسيال حط لي بارونتيز تو ما تضيعش دونك عندنا قلنا ذيك 4 لقيناها هي 4 2 فوا 2 موان 1 فوا موان 1 اول حاجه نحسب هذه موان 1 فوا موان 1 تعطيني 1 خاطر سيني موان بار سيني موان تعطيني بلوس دونك تعطيني 1 دونك تولي لي 4 موان 1 اللي هي ايكال 3. باهي توا يا سيدي كي حسبنا الديترمينون نتاع الاش هذيك اش دي اكس يكغيك شوف يا باش تلقاها ايكال زيرو شوف في الكا جينيرال يا تلقاها ايكال زيرو يا تلقاها انفيريور زيرو يا تلقاها سوبيريور زيرو. باهي احنا في الحالة نتاعنا هذه لقيناها سوبيريور زيرو مي وقت اللي نلقاوها ايكال زيرو لهنا راهو نجم ديريكت نجاوب على الناتير نتاع البوان الكريتيك نتاعي وقت اللي ديترمينون نلقاه زيرو ديريكت نقول له اون بو با انتربريتي لا ناتير دو بوان نقولش عليها جاتني لهنا البوان. باهي وكي تبدا لو فرضنا احنا حسبنا الديترمينون تاع اش هذايا ولقيناه عدد نيجاتيف لقيناه سوا ديزون موان 3 موان 5 موان 6 موان 1 دومي انسي دو سويت ديريكت الناتير نتاع البوان ديريكت تمشي تقول له سي ان بوان كول يعني جاتني لهنا في الظهر هذا ولا في المنحنى. باهي اش قعد لي تو؟ قعد لي باش تكون ماكسيموم والا مينيموم في انا حاله في الحاله هذه وقت اللي يبدا ديترمينون بوزيتيف والا سوبيريور ا زيرو. باهي كي يبدا سوبيريور ا زيرو دونك لهنا ما نجمش نفهم اسكو هو ماكسيموم والا مينيموم نعرف ينجم يكون يا ماكس يا مين مي هات نعرف كيفاش بالضبط نفرق اسكو هو ماكسيموم والا مينيموم. لهنا في الحاله هذه شنو نعمل؟ نمشي للديريفي هذه الاولى بارابورا اكس ونشوف السيني نتاعها هذه ديريفي الاولى بارابورا اكس ديريفي كاري ديريفي سكوند سامحوني لا ديريفي سكوند بارابورا اكس ونشوف السيني نتاعها انا لقيتها 2 بوزيتيف 2 دونك بويسك احنا لقينا ديريفي سكوند بارابورا اكس ايكال 2 واللي هو بوزيتيف دونك لو كان لقيناها بوزيتيف دونك لو بوان هذيك بوان كريتيك A00 est un minimum
رولاتيف. اما لو فرضنا لقيناه نيجاتيف، هذا عملت الديريفي سكوند ولقيتها نيجاتيف، دونك لو بوان هذاك وقتها باش يولي ماكسيموم. شو بالخلاف كان وهو انفيريور ا زيرو راهو ماكس، وكانوا سوبيريور ا زيرو راهو مين، سيتادير باش يكون لهنا سي ان مينيموم رولاتيف، ولا تسمى زادا مينيموم لوكال. باهي نتعداو توا للكاستيون نيميرو 2. كاستيون نيميرو 2 اش قال لي؟ ديما الفونكسيون هي بيدها. قال لي trouver et déterminer la nature des extrémats de f de x sous la contrainte. توا عطاني كونترانت اللي هو x sur 2 moins y égale à 0، وفرض عليه قال لي بالميثود نتاع لاغرانج. باهي اي سيدي باش تطلع انت الاكستريما هذايا نتاع اف دو اكس وافيك سو كونترانت وبالميثود دو لاغرانج. لازم نعمل اول حاجه دوا سيبوزي كونه فما بارامتر سميه انت اللي تحب، مثلا انا سميته لهنا لامدا. لامدا هذايا قلت راهو سي ان بارامتر بوزيتيف ابارتينون ا ار، ار 2 هو نورمالمون خاطر عندي دو فاريابل ار 2. دونك والفونكسيون ما عادش باش تقعد اف دو اكس يغريك، باش تبدل خاطر زدنا لها بارامتر جديد باش نسميوه، قال لي هو لاغرانجيان، دونك باش نسميها جراند ال نسبة للاغرانج. باهي جراند ال ولات اون فونكسيون دو 3 فاريابل اكواتيغال. اول حاجة يلزمك الساعة تكتب هذه الساعة باش تفهم انت لاغرانجيان كيفاش تكتب. هو اف دو اكس يغريك سيتادير الفونكسيون الاسلانية بلوس لامدا اللي زدتو انا فوا السو كونترانت اللي عطاهولي هو هذا. باهي اجا نعوضو يا سيدي. دونك ال دو اكس يغريك لامدا اكوات ايغال هذه الفونكسيون اف دو اكس يغريك هذه الكل اللي هي اكس كاري موان اكس فوا يغريك بلوس يغريك كاري بلوس لامدا نضربو في نعملو ديفلوبمون على اكس سور 2 و موان يغريك، دونك باش تجيني لامدا فوا اكس سور 2 موان لامدا فوا يغريك. باهي نحاوك لي بارونتيز. توا ثاني حاجة شنو لازمك تعمل؟ لازمك تعمل ديريفي بريمير كيف اما تو ولاو 3 فاريابل باش تعمل ديريفي دو ال بارابور ا اكس ايكال 0، ديريفي دو ال بارابور ا غريك ايكال 0، وديريفي الثالثه اللي هي بارابور ا لامدا زاد ايكال 0. هات نعمل ديريفي بارابور ا اكس كالعاده. لهنا عندي 2 اكس موان ايكغيك بلوس فات اتونسيون لهنا ولالي لامدا سور 2 كي تيكال 0، وعندي ديريفي بارابور ا غريك اللي هي موان اكس. هنا نحط صبع على الجريك عندي موان اكس بلس 2 زيغريك، ولهنا عندي موان لامدا، دونك موان اكس بلس 2 زيغريك موان لامدا ايكال 0. واخر حاجه ديريفي بارابور لامدا نحط صبعي على اللامدا لهنا كان تحبوا الا حتى لهنا، دونك لهنا هو اكس سور 2 موان يغريك، دونك اكس سور 2 موان يغريك ايكال 0. زاد لهنا لوبجيكتيف انه الديريفي بريمير هذه بارابور 3 فاريابل زاد باش تحطها في سيستيم. في سيستيم ولات لي ان سيستيم فيه 3 زيكواسيون افيك 3 انكوني. لوبجيكتيف نتاعنا الاخراني انك تطلع الاكس اكواتيغال لغريك اكواتيغال واللامدا اكواتيغال. باهي نبدا بالسهل بار ميثود بيفو دو غوز، والا كيف ما تحب حسيلو انا لهنا باش زاد نبدا باسهل حاجه. دونك انا ريت في اللين 3 نلقى نجم نعوض سيتادير لا ميثود دو سبستيتيون. عندي انا x sur 2 moins y égale à 0، c'est-à-dire x sur 2 égale à y. جيب الموان y منها تولي لي بلس y. دونك باش نمشي تو للين الفوقاني وين نلقى y نعوضو ب x sur 2، هذه هي السبستيتيون. باهي شو ولات لي لهنا؟ ولات لي موان x بلس 2 y قلنا هي x sur 2 فوالا موان x بلس 2 فوا x sur 2 موان لامدا. باهي كان نوحدو المقامات الساعة، هات نضرب الساعة. دونك عندي انا موان اكس بلس عندي 2 من هنا و2 من هنا تتنحى، اش ولات لي؟ ولات لي موان اكس بلس اكس تعطيني 0، دونك حتى هذوما باش يتنحاو يطيروا الكل. اش قعدت لي؟ قعدت لي كام موان لامدا ايكال 0. موان لامدا ايكال 0 سيتادير لامدا كم تساوي؟ هي 0 تو سامبلومون. باهي لقيت اللامدا توا، دونك انا كي نرجع للليني الاول اللامدا باش نعوضها بالزيرو والجريك باش نعوضها بالاكس سور 2. دونك ولا لي اللين الاول اش فيه 2 اكس فوالا موان اكس سور 2 بلس 0 سور 2 ايكال 0. هنا ما تنساش ايكال 0. دونك شو ولات لي؟ نوحد توا المقامات لهنا باش يولي سور 2، سيتادير هذه باش تولي لي 4 اكس سور 2 فوالا 4 اكس سور 2 موان اكس سور 2 ايكال 0. 4 اكس موان اكس تعطيني 3 اكس سور 2 ايكال 0. دونك نسأل انا روحي باش نعرف انا الاكس شنو هو العدد اللي باش نضربه في 3 دومي يعطيني 0، دونك فورسيمون باش تكون الاكس كان 0.
دونك الاكس لقيتها زيرو، اللامدا بكري لقيتها زاده زيرو. توا باش نعرف انا الجريك اكواتيغال نرجع لهذه الاولى بالكل. قلنا راهو الجريك يقال اكس سور دو والاكس لقيتها زيرو، دونك نعوض الاكس بالزيرو لهنا. زيرو سور دو تعطيني زيرو، دونك جريك اكواتيغال يقال زيرو زد. دونك اونفان السوليسيون نتاعي شنيا؟ اكس يقال زيرو، يقال يقال زيرو، اي لامدا زاده لقيتها يقال زيرو. دونك شنجم نقول اف ادمي ان اكستريموم ولا ان سول اكستريموم sous la contrainte x moins 2 sur 2 moins y qui est égal à 0 avec la méthode de Lagrange. والا تقولوا f admet un seul extrémum وتسميه مثلا نسميه a ولا ما نعرفش انا 0 0 0. باهي هكا طلعنا الاكستريموم، خاطر هو قال لي المره الاولى تروفي اي ديتيرميني لا ناتير. اول حاجه لازمنا نلوجو عليه الاكستريموم شنو لقيناه هي 0 0 0 لو بوان هذيك 0 0 0. توا باش نطلعو لا ناتير دو سيت اكستريما، دونك تبعوني نشوفوا كيفاش نطلعو الناتير نتاع الاكستريما هاذي. باهي شوفوا معايا لهنا كومون ديتيرميني لا ناتير دو اكستريما دو اف دو اكس ايكغيك. اول حاجه باش تعملها كالعاده يلزمك تحسب زاده الديريفي سكوند دو ال هذه دو لاغرانج بارابور لي فاريابل الكل. شنو هما لي فاريابل الكل؟ اللي هو الاكس والجريك واللامدا. باهي اما هنا في الديريفي سكوند باش نلقى هنا، باش نلقى ديريفي سكوند دو ال بارابور اكس، باش نلقى لا ديريفي سكوند دو ال دو اكس بارابور جريك دو اكس بارابور لامدا. كيف لهنا ديريفي دو ال دو لاغرانج هذيك دو جريك بارابور اكس، لا ديريفي سكوند دو ال بارابور جريك، باش نلقى زاده ديريفي سكوند دو ال دو جريك بارابور لامدا، وهنا لامدا بارابور اكس، وهنا لامدا بارابور جريك، وهنا ديريفي سكوند دو لو لاغرانجيان الفونكسيون لاغرانجيان هذيك بارابور ا لامدا. باهي حطيتهم هكا منظمين علاش؟ خاطر من بعد لي ريزولتا نتاعهم باش نهزها ونحطها في ماتريس كالكولي. باهي هات اول حاجه نحسبوهم. كيفاش باش نحسبوهم؟ باش نمشي للديريفي الاولى ونعاود نديريفيها مره اخرى. دونك انا باش نديريفي هنا ديريفي سكوند بارابور اكس، باش نمشي للديريفي الاولى ونعاود نزيد نديريفيه. دونك وين موجود الاكس؟ موجود لهنا، نحط صبعي دونك لاصق فيه 2، دونك 2 خاطر ما عنديش اكسات لهنا. باهي دونك هذه 2 الديريفي دو اكس هذه بارابور غريك، سيتادير جو ديريف اكس بارابور لا ديريفي دو غريك، يعني نمشي للديريفي دو غريك ونلقى اكس نديريفي عليه. دونك عندي الاكس اهو موجود هنا، دونك ديريفي موان 1. فوالا هذاك علاش كتبت انا موان 1. وهذه لا ديريفي دو اكس بارابور لا ديريفي دو لامدا، دونك نمشي للديريفي بارابور لامدا الاولى وين نلقى الاكس نديريفي عليه. كنحط صبي انا هنا على الاكس شو يقعد لي؟ يقعد لي ان دومي. فوالا هكا علاش كتبت ان دومي. انسي سويت باش تلقى ديريفي دو غريك بارابور اكس موان 1، خاطر قلنا ديما هذوما سونتيغو. ديريفي دو غريك كاري ولا ديريفي سكوند دو غريك تمشي للديريفي الثاني نتاع الاولى نتاع غريك وتعاود تديريفيها مره اخرى. دونك حط صوبك على غريك تقعد كان 2. دونك ديريفي دو غريك بارابور لامدا عندي لهنا هي موان 1. ديريفي دو لامدا بارابور اكس، لامدا بارابور اكس سيتادير باش نمشي للديريفي نتاع اكس ونديريفي على اللامدا. دونك نحط صوبي على اللامدا، دونك باش تقعد لي ان دومي. فوالا هذاك علاش ان دومي. ديريفي سكوند دو لامدا بارابور غريك تمشي للديريفي تاع غريك والديريفي بارابور اكس، دونك بارابور لامدا سامحوني. دونك لهنا زاد موان 1 وديريفي سكوند دو بارابور لامدا، هذه ديريفي بريمير بارابور لامدا. نمشي نشوف اسكا عندي لامدا لهنا ما عنديش، دونك ايكال 0. باهي هي بيدها الديريفي سكوند هذه باش نمشي زاد نحطها في ماتريس كيف ماتريس سميها اش، مي الماتريس هذه ولات لي 3 لينيا 3 كولون سيتادير دو 3 فاريابل بالضبط. باش نحط هذه باش تجي لهنا ديما شوف ريزوني ديما هكا تقولش عليها هذايا اكس في الكل. الدوزيام ليني هو غريك والتروازيام ليني هو لامدا، ومن هنا في البريمي كولون هو اكس، هذا الدوزيام كولون هو غريك والتروازيام كولون هو لامدا. لهنا سي لا كروازمون تاع اكس اكس سيتادير لا ديريفي دو اكس كاري. لهنا اكس بارابور غريك، هذه اكس بارابور لامدا، هذه غريك بارابور اكس، هذه غريك بارابور غريك سيتادير غريك كاري، هذه غريك بارابور لامدا. لهنا لامدا بارابور اكس، لامدا بارابور غريك، وهذه لامدا او كاري. دونك كان نمشي انا نحط لي ريزلتا في الماتريس هذيا باش نلقى الماتريس اش دي اكس غريك لامدا متكونه من لي كوفيسيون هذوما. باهي
من بعد اوتوماتيكمون باش نمشي نحسب الديترمينون نتاع ماتريس 3 3 كاري دوردر 3. بالنسبة لزاد اللي ما يعرفش يحسب الماتريس كاري دوردر 3، أهم حاجة أنك تختار لينيا وإلا كولون وتحسب بيه. مثلا أنا باش نسهل على روحي بويسكا عندي زيرو لهنا باش نختار اللينيا هذا اللينيا الأخراني بالكل ونخرج لي كو فاكتور نتاعو كل مرة نحسب به. مثلا باش نخرج أنا الأندومي وفات اتونسيون لهنا باش تخرج كوفاكتور الماتريس لازمك تخرجو بالسيني نتاعو، نعرفو ديما السيني دي كوفيسيون دو شاك ماتريس، هذه بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف، هذه نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف، هذه بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف. يعني كتخرجها مثلا هذه الاندومي لبرا لازمك تخرجها بالاندومي. باهي دونك انا كيفاش نخرج الاندومي؟ نسأل روحي نقول أنا الأندومي هذه وين موجودة في اللينيا 3 كولون 3 سامحوني كولون أ وإلا لينيا 3 كولون أ. دونك باش نشطب اللينيا 3 كاملة وكولون 3 أو كولون أ الأولى باش يقعدولي تقعد لي 1 بلوتو موان 1 أندومي 2 موان 1 فوالا خرج الأندومي لبرا موان 1 أندومي 2 موان 1. من بعد باش نخرج أنا الموان 1 لبرا نخرجها قلنا نخرجوها بالسيني موان نتاعها خاطر السيني دو كوفيسيون نتاع لي ماتريس يخرج بالسيني نتاعو. قلنا السيني نتاعو هو موان وهو بيدو لهنا عندي موان 1 دونك موان بار موان تعطيني بلوس دونك تولي لي بلوس 1. ونسأل روحي أنا نقول هالموان 1 هذا وين موجود في الليني 3 كولون 2 دونك باش نشطب ليني 3 كولون 2 باش يقعد لي باش تقعد لي 2 و 1 دومي وموان 1 موان 1 دونك 2 1 دومي موان 1 موان 1. من بعد اسهلت عليا دونك ولات لي ماتريس كاري دوردر 2 باش نعمل هذا في هذا الا هذا في هذا. دونك كان نحسبوا احنا توا موان 1 فوا موان 1 تعطيني 1 1 موان 2 فوا 1 دومي باش تولي لي 1 موان 1 باش تعطيني هذه كلها باش تعطيني 0. عاودوا كان تحبوا ثبتوها وحدكم 0 فوا 1 دومي باش تقعد لي 0. توا باش نعدى هذه 2 فوا موان 1 تعطيني موان 2 موان 2 ولهنا عندي موان 1 فوا 1 دومي دونك موان 1 دومي وقبلها باش تكون سيني موان دونك 2 فوا موان 1 تعطيني موان 2 موان 2 بلس 1 دومي كان تحسبوها باش تلقاوها موان 3 دومي. دونك موان 3 دومي شنو السيني نتاعو؟ كيف لهنا في لاغرونجيان ولا كنت طلعوا سامحوني الناتور نتاع الاكستريما باش تلقاه حاجتين يا اما بتلقاه يا ماكس يمين ما عادش فما بوان كول خاطر سيتان اكستريما هذا ما عادش بوان كريتيك. دونك يا باش تلقاه ماكسيموم والا مينيموم لوكال. دونك كان انا لقيتو نيجاتيف راهو ماكسيموم لوكال وكان لقيتو بوزيتيف راهو مينيموم لوكال. دونك لهنا كيفاش نجمو نستنتجو ولا اون كونكلير كو ليكستريموم هاك لقيتو هذاك بكري اللي هو 000 est un maximum local pour f de xy. Voilà. كملوا توا في التروازيام كاستيون. شقال لي بطبيعة الحال ديما الاف دي اكس لهنا ديما هي بيدا يعني ايجال اكس كاري موان اكس فوا غريغ بلس y كاري. دونك في التروازيام كاستيون قال لي سوا لا فونكسيون جي دو اكس y qui est égal à f de xy sur x plus y. Donc tout simplement باش نعوض انا الاف دي xy c'est-à-dire g de xy à quoi égal هي x au carré moins x fois y plus y carré sur x plus y. Faites attention لهنا الفونكسيون هذه g راهي ديفيني إلا سير r carré إلا كي تبدا ال x différent de moins y خاطر الدومين ديفينيسيون تاع g de x هذه شنو؟ يلزم الدينوماتور هذا يكون ديفيرون دو زيرو. وقتاش ديفيرون دو زيرو؟ يلزم الاكس يكون ديفيرون دو موان ايكغيك. لو فرضنا مثلا خدينا الاكس 5 ما ناخدوش الكريك ايكال موان 5 وقتها تولي لي هنا زيرو وقتها الفونكسيون ما عادش ديفيني جمله واحده. باهي هو لما حاله ما سالنيش على الدومين ديفينيسيون ما ينجم زاد يسالك لهنا. باهي اش قال لي هو؟ قال لي مونطري كو جي سامحوني هذه بكري جي est homogène et déterminer son degré d'homogénéité. باهي كيفاش باش نبينها اللي هي اوموجين؟ اول حاجه باش تبين اللي اي فونكسيون اوموجين باش تختار ان بارامتر زادك لهنا باش نختار انا اللامدا ماهوش هو اللامدا نتاع بكري هو بارامتر ياخد تنجم تقول الفا سيجما اللي تحب انت. ان بارامتر هم appartenant à r carré
تيل كو ما تكون هالفونكسيون هوموجين هذيا إلا ما تكون g de lambda x lambda y doit être égal à lambda à la puissance alpha fois g de xy. اش معناه؟ بلغة أخرى راني كي نزيدك البارامتر على لي فاريابل اللي عندي في الفونكسيون g يلزمني نلقاها لامدا ونلقى بويسونس لهنا سميتها أنا ألفا فوا الفونكسيون الأصلانية اللي هي جي دي إكس إكغيك. باهي كيفاش باش نبدا؟ باش نبدا بهذه الساعة يعني نزيد لامدا على لي فاريابل اللي موجودين في الفونكسيون تاع جي ونشوف واش نلقاها لهنا. يلا بينا توا باش نزيد أنا اللامدا على الفونكسيون هذه كلها. دونك باش تولي لي لامدا بويسك هنا وين نلقى فاريابل نحط بحذاه لامدا كان هو فاريابل بالبويسونس نتاعو حتى اللامدا ياخذ البويسونس نتاعو. لهنا عندي اكس كاري باش نزيد بحذاه لامدا وكاري تولي دونك تولي لي لامدا كاري فوا اكس كاري موا لهنا عندي الاكس والجريك البويسونس نتاعهم 1 دونك باش وين نلقى فاريابل نزيد بحذاه لامدا حسيب موا لامدا اكس فوا لامدا جريك بلس لامدا كاري جريك كاري خاطر لهنا عندي جريك كاري زاد اللامدا باش تاخذ الدوغري نتاع الجريك. في الدونيميناتور زاد عندي الاكس والجريك كيف كيف تولي لامدا اكس بلس لامدا ايغريك. باهي ياس توا لهنا اش يلزمك تخمم بعد يلزمك تحاول تخرج اللامدا اون فاكتور. بطبيعة الحال لهنا عندي اللامدا هذا الدوغري نتاعو 2 وهذا 1 وهذا 1 وهذا 2 دونك متنجمش تخرج لامدا مثلا 1 ولا حاجة ولا 2 يلزمك تخمم كيفاش. بون لهنا جينيرالمون انا عندي لامدا هذه على بويسونس 1 وهذه لامدا على بويسونس 1. يا اخي احنا ما قريناش كي تبدا ا على بويسونس n هاك فوا a à la puissance m à quoi égale هي a à la puissance سامحوني فوا احنا في المات كما قلت لكم انه a à la puissance n فوا a à la puissance m هي a à la puissance n plus m. لهنا شنو عندي ديما فوا لهنا خي ماشي هي لامدا على بويسونس 1 فوا لامدا على بويسونس 1 نقولش عليها الا هي لامدا والمره الاولى هذه الان هي 1 والام هي 1 دونك تولي لامدا او كاري خاطر 1 بلس 1 تعطيني 2. اش ولات لي لامدا او كاري فوا اكس او كاري هذيك الاولى موا لامدا او كاري فوا اكس فوا غريك بلس لامدا او كاري فوا غريك كاري ومن اللوطه قعدت لي لامدا اكس بلس لامدا غريك. لهنا ولات لي اللامدا فاكتور كومان في لي تروا بارتي هاهم دونك نجم نخرجها اون فاكتور. اش تقعد لي داخل تقعد لي اكس كاري موا اكس غريك بلس غريك كاري ومن اللوطه زاد عندي اللامدا هذيا فاكتور كومان دونك باش نخرجو لبرا تولي لي لامدا لبرا اكس بلس غريك. كي لاحظتوش هذه شنيا هذه بالضبط هي جي دي اكس غريك هاي هي بدا هذه. باهي اما البرا شنو عندي لامدا او كاري سور لامدا اكواتيغال هذه a لا بويسونس n سور a لا بويسونس m هي a لا بويسونس n موان m تولي لي لامدا a لا بويسونس 2 موان 1 اكواتيغال هي لامدا a لا بويسونس 1 فوا جي دو اكس ايغريك اللي هي هذه. كلاحظتوش هذه هي بيد دونك اش لقيت انا تو لقيت اللامدا الالفا قداش لقيتها ايغال 1 ولقيت الجي دو اكس غريك دونك انا انطلقت من هنا وصلت لهذه دونك اش نجم نقول اللي جي اي هوموجين دو دوغري الفا ايغال 1. هذه هي لوموجينيتي وكيفاش نطلعوا الديغري دوموجينيتي نتاعها. باهي تعداو توا الكاستيون نيميرو 2 قال لي كالكيلي لي ديريفي بارسيال بريمير تاع الفونكسيون هذه بوي فيريفي لا ريلاسيون دولور. باهي اول حاجه باش نحسب انا الديريفي بريمير نتاع فونكسيون ا دو فاريابل وهي سيتي فونكسيون راسيونيل يعني بي دو اكس سور اف دو اكس مثلا. اش يلزمك تعمل هنا يلزمك تعمل ديريفي دو اف سور جي. الديريفي دو اف سور جي اكوا تيغال نعرفوا اللي الديريفي دو اف سور جي هي اف بريم فوا جي موان اف فوا جي بريم سور جي او كاري. باهي المره الاولى باش نديريفي بارابور اكس سيتادير باش ناخذ بعين الاهتمام لا ديريفي بارابور اكس دونك الاف بريم بارابور اكس لهنا سيتادير وين نمشي نلقى الاكس نديريفي عليه دونك باش تعطيني 2 اكس موان ايغريك فوا هذه جي هذه ديريفي دو اف سامحوني فوالا هنا هذه الديريفي بارابور اف اف بارابور اكس وهذه الجي موان الاف هذه الاف هذيك هذه الموان وهذه الاف والديريفي دو اكس بارابور جي لهنا تحط صبك على الاكس تقعد لي 1 دونك هكا علاش انا كتبت 1 سير جي او كاري اللي هي اكس بلس يغريك او كاري. كيف باش تمشي تعمل ديريفي دو جي بارابور يغريك
كيف كيف لهنا باش تمشي هذه موان زيكس بلس 2 زيكغيك فوا جي موان الاف الكلها اكس كاري موان اكس يكغيك بلس يكغيك كاري فوا كيف كيف زاد ديريفي بارابور يكغيك هي 1 سور جي او كاري اللي هي اكس بلس يكغيك او كاري. سي بون توا لقيت انا ديريفي بريمير ولا ديريفي بارسيال بريمير بارابور اكس و بارابور يكغيك. تو قال لي فيريفي لا ريلاسيون دو لور. هات نفهمو الساعة البرانسيب نتاع الريلاسيون دو لور. شو يقول لا ريلاسيون دو لور؟ تقول وقت اللي نديفلوبي انا والا نضرب الاكس في الديريفي بريمير ولا ديريفي بارسيال بارابور اكس بلس y فوا ديريفي دو جي بارابور y يلزمني نلقاها الفا فوا جي دو اكس y سيتادير يلزمني نلقاها الفا فوا الفونكسيون الاصلانيه الفونكسيون الاولانيه. ولا الفا هذا شكونه؟ هو الفا كالديجري دوموجينيتي هو بيدو اللي هو ا سيتادير من الاخر رانا كي نعمل انا اكس فوا ديريفي دو جي بارابور اكس بلس y فوا ديريفي دو جي بارابور y يلزمنا نلقاها جي دو اكس y. هات نشوفوا كيفاش باش نخدموها. سيدي لهنا هذه ديريفي بارابور اكس وهذه ديريفي بارابور جي بارابور y ودونك هذه عندي ريلاسيون دو لور. باش نطبق انا تو شو عملت؟ تو سامبلومون باش نضرب اكس في الديريفي هذه الكل اكس باش نضربه في الديريفي هذه الكل بلس y في الديريفي بارابور y ونشوف اسكو فيريفيت ريلاسيون دو لور والا. باهي اول حاجه شنو عملت؟ جو ديفلوب الاكس على هذا دونك ولات لي 2x كاري موان xy فاكتور دو x بلس y. باهي موان وباش نديفلوبي زاد الاكس على البارتي هذه هاي موان x فوا x او كاري موان xy بلس y كاري. باهي من بعد توا باش نديفلوبي انا الكريك على البارتي هذه دونك موان عندي خاطر موان x هنا فوا بلس y دونك تولي لي موان xy بلس 2y كاري فاكتور دو x بلس y موان زاد باش نديفلوبي الكريك على البارتي هذه الكل دونك موان y فوا x كاري موان xy بلس y كاري. بيان سور باش نوحد المقامات اللي هو عندهم نفس المقام واحد اللي هي x بلس y او كاري خاطر هنا x بلس y كاري بلس x بلس y كاري لهنا باش وحدت المقامات. باهي سيدي باش نعمل تو سامبلومون خليت البارتي هذه الاولى باش نخرج تو شنو باش نعمل باش نخرج لو فاكتور اللي هو x بلس y انا في النيميراتور الفوقاني هذا. باهي عندي موجود لهنا في البارتي الاولى اهو هذا دونك ومن بعد شنو عندي جبت هذه الكلها هذه كلها قدمتها لقدام دونك زاد فيها x بلس y اون فاكتور. باهي شو قعد لي سيدي ماني توا هذه سي بون وهذه سي بون شو قعد لي؟ قعدت لي البارتي هذه موان x فاكتور دي هذا الكل وهنا موان y فاكتور دي هذا الكل. شنو عندي فاكتور كومان؟ عندي هذا وهذا موجود لهنا دونك اهو كتبت دونك موان x كاري موان x فوا y بلس y كاري والبرا شنو عندي موان x موان y. هذاك علاش انا حطيت هنا موان والبر اونتر بارونتيز x بلس y ولات ليش تو x بلس y هنا فاكتور وهنا فاكتور وهنا فاكتور. اش نجم نعمل لها هذه؟ نجم تو سامبلومون نحيها كاريمون من فوق هذا من كل يتنحاو خاطر فوا ونحي وحده من اللوط فوالا ولات لي x بلس y برك ما عادش x بلس y او كاري. سيدي اش قعد لي في الايكواسيون دونك اش تقعد لي 2x موان xy هي من بعد موان x فوا y بلس 2y فوالا موان xy بلس 2y او كاري. من بعد لهنا باش نديفلوبي لو موان ونحي البارونتيز تولي لي موان x او كاري بلس xy موان y كاري. باهي شنو عندي تو سيدي؟ عندي 2x او كاري موان x او كاري اش تولي لي x او كاري 2x او كاري موان x او كاري تقعد لي x او كاري. باهي عندي لهنا موان xy وهنا بلس xy قعدت لي كام موان xy واحدة هاي موان xy واحدة وعندي من بعد 2y كاري موان y كاري تعطيني بلس y كاري اللي هي هذه ومن اللوطة بطبيعة الحال فهمنا اللي قعدت لي كان x بلس y. دونك هذه كان تركزوا معايا شوية تلقاها هي بيدها لا فونكسيون الأولانية بكل اكس جي دو اكس y
دونك في الاخر بكل ان كونكلي كونه la relation d'Euler est vérifiée. ميرسي يعطيكم الصحة اللي تبعتوني حتى للآخر. هذا إكزامان ولا كوريكسيون دان إكزرسيس ديكزامان، سي إون بارتي تري امبورتونت في الإكزامان. ما أقلش، أقل حاجة تلقاها على 12 بوان ولا على 10 بوان. صحيح فيها برشا خدمة، مي يعني كالكيل ساهل. جيست تعرف البروبريتي كل كيستيون كيفاش تجاوب عليه تطبقه، وإن شاء الله تكون موفق في الإكزامان وإلا في المات أناليز. بقات البارتي نتاع الديفلوبمون ليميتي، ان شاء الله تري بيانتو نهبط فيديو على الديفلوبمون ليميتي. ميرسي، ما تنساوش عايشكم اللي تفرج فينا توا ومازال ماهوش ابوني ينزل على الابوني. كان عجبك الفيديو اعملوا لايك وبارتاجيه لاصحابك، نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. الى اللقاء.